في يعني تقد واحد 40 صحفي او اكثر. بالنسبة لل VIP فهي في الطراز الرفيع، بمعنى ان بقات المدرجات، والجماهير دائما ديال مكناس او ديال الكوضين كتساءل ان الطاقة الاستيعابيه فهي قليله. فالخبر اللي عندي اليوم فهو ان les gradins الاخرين اللي ما فيهمش، يعني ما عاليينش، فغادي يتزادوا في شهر 6 ان شاء الله، يتسد الملعب وغادي يدار واحد شهرين ديال الخدمه، ولكن شهرين ديال الخدمة بالليل وبالنهار، بمعنى غتولي بحال 4 شهور، من اجل يديروا واحد الطابق ثاني للمدرجات ديال الملعب الشرفي، وغادي يولي في احسن حله، وهذا هو المتطلب ديال الجماهير. بالنسبة للمرافق الصحية فهي كاينه، كاين مسجد، يعني حتى الان الجنبات ديالو من برا ومن الداخل فهي غادي تولي في حله جديدة من اجل دخول وخروج كيحترم الكرامة ديال الجمهور وكيحترم القيمة ديال مدينة مكناس كمدينه عريقه، وكذلك ديال النادي المكناسي كفريق عريق. اليوم غادي نشوفوا اللجنة ديال الكاف شنو غادي تقول، لان كاين اخبار ان الملعب غادي يبقى يستضيف مقابلات ديال الفئات الصغرى ديال المنتخب وكذلك ديال الفئة ديال الاناث. والخبر اللي عندي هو ان ربما حتى فريق الجيش الملكي ممكن انه يلعب هنا عصبه الابطال، وهذا كله في صالح الكره الوطنية عموما وفي صالح مدينة مكناس وكذلك الساكنة ديال مدينة مكناس، والرواج اللي غادي تخلق على مستوى ديال الاقتصادي في ارتباطه بالمجال الرياضي. اذا هذه هي اخر اخبار فريق النادي المكناسي.